هاي للكل، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. انتم عم تشوفوا فيديو اليوم. الفيديو اليوم هو طلبت اونلاين لجود Express، online shopping. كثير كثير طلبت هيدي تبعت اللمبة وبيطلع الضوء مشان الكاميرا وال طلع حلو عليها. هلا حفرجيكم اياها. هي هيدي بدي افتحها بس ما بدي افتحها، قلت لا افتحها معكم، بس رح افتحها هلا. خلينا نشوف. هيدي ال stand بنوقفها مشان تطلع حلو. اها، بتيجي مع كل الاغراض اللي هي بتيجي الاغراض معها. هلا بدنا نركبها. okay، بيجوا ثلاثة، فيني احط ثلاث موبايلات او ثلاث كاميرات اذا بدي. هيدي مشان تضوي. هيدي هي. اوه، خلينا نشوف كيف تتركب. سعرها كتير يعني رخيص. انا ما بدي وحدة كبيرة، انا بدي وحدة صغيرة يعني وسط. وسعرها كتير كتير يعني، واللي بده يشتري اي شيء عن هيدي الشركة رح احط لكم تحت بصندوق الوصف، روحوا وشوفوا شو عندهم، عندهم اشياء كتير حلوة. تركب هيك. okay، هيدي ركبنا اول شيء، هي بتوقف هيك، ايوه هيك بتوقف. okay طيب، okay هيدي بتيجي هون، بتجي بتجي. okay هيدي هون، لا هون. هيدي بدها شغل هيدي. صعب تركيبها. ليش هي في وحدة منها؟ طيب هون يعني؟ لا صعب تركيبها. okay لحظة، رح شرجها وارجع. okay guys، هلا انا شرجتها بس ما بعد ما خلص، بعد ما خلص الشحن تبعها. بس يلي عملته انه مثل هيدي، okay ركبتها من تحت وحطيت الهيدي هون، وفيني بقى احط الموبايل، وراح احط الموبايل هلا ونشوف النتيجة. 3 2 1. على فكرة اللون كتير حلو، وعن جد طلعني كتير هيك وشي غريب، و صار الكاميرا كتير مناسب للكاميرا. رح غير الألوان. هيدا اللون حلو، هيدا كمان لون حلو، هيدا أحلى لون. رح فرجيكم كمان كيف عم يطلع معي. رح فرجيكم كمان من ورا. هيك عم يطلع من ورا، هيدا هيك بيطلع. زبطته زبطته. so اذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة وتعملوا subscribe وتفعلوا الجرس كرمال يوصلكم كل شيء جديد. تركبوا فيديو جديد رح يضحك كثير الناس، فاشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس كرمال يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. اتركوا تعليق واعملوا share. انا هادي بحبكم كثير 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 كثير، وبشوفكم وين امتى بالفيديو الجاي ان شاء الله. bye.